قتل وتهجير، خطف وتفجير، استملاك للأراضي وتدمير. عنوان ربما يختصر حربا عرقية جغرافية نفسية تاريخية عاشها سكان ينتمون إلى القومية الكردية، ويترجم واقعا مريرا بعيدا كل البعد عن مفهوم الإنسانية. قصة تجسد حجم المعاناة لأناس يسمونهم أقلية، يعيشون على وقع العنف وسط ترقب مشوب بالحذر لما ستؤول إليه الأوضاع الأمنية المأساوية. والحديث هنا تحديدا عن إحدى الطوائف العراقية المنتمية للقومية الكردية، يقطن غالبية سكانها في المناطق الواقعة إلى الشمال من البلاد، يعرفون باسم الكاكئيون. احنا هاي القرية كان بوقتها قديم كان فوق 300 بيت كنا ساكنين هنا. بعدين اجى حزب البعث بدأ بالترحيل مالنا ومحاسبتنا وحصرنا يعني، ورحلونا. احنا طلعنا من القرية، استولوا على القيعان، جاب من عوائل عرب وسكنوا بالمنطقة وانطاهم القيعان مالتنا، واحنا رحلونا كلنا من المنطقة طلعونا، وما بقى قرية هسه يمكن 9 بيوت باقي بي. وراها ورا حزب البعث اجى داعش، كان هم بمجموعة هم رحلوا حصروهم هاونات ودوشكات وقصف وما ادري شنو، هم رحلوا من المنطقة. بقى هسه كلش 9 بيوت باقي بالقرية كلها. هذه المنطقة عرب كوي. الاسم الجديد هذا اسمه الجديد هسه، وقبل هذه الفترة سووا كوباني. هذا القرية عرب كوي سووا كوباني. والعام هذا القيعان مالتنا كلها حرقوه، هذا دعش من هناك. أنا واقف قدامي هم حرقوه. اي حرقوه 100 دور. كان عندي هين هذا من هناك حرقوه كله راح، وهسه راح. شنو الزارع؟ والله زارع حنطر كله حرقوه داعش؟ اي والله قدام عيني كان عندي خضره صبح رحت اسقي بيه. هسه حوض عندي حوض هين، والله هذا صار لي سنتين ما محصل كل شيء، ما اقدر اسوي. وايد اثر عليكم من ناحيه كله اقول كل يوم من الصبح من نص الليل يصير كون طلقات منين عبالك ما تقدر تطلع راسك. وهذا المحمد 500 دون 500 متر يعني من البيشمركه منها 500 يعني بعيدين من عندنا. هم من وراء البيشمركه هم جايين شوي اللي جاي ساتر مالهم، يعني بيناتنا 500 متر. الكاكئيون طائفة عراقية شأنها شأن اليزيديين والشبك الذين يعيشون منذ آلاف السنين في بلدنا المتنوع عرقيا. الكاكئيون هذه التسمية أطلقت عليهم نسبة إلى كلمة كاكا، ومعناها أخي الكبير باللغة الكردية، لكن عقيدتهم يشوبها بعض الغموض والجدل بين الأوساط القومية والمذهبية الأخرى. فهناك من يقول أنهم مسلمون مع تعدد مذاهبهم وتداخل عقائدهم المحاطة بالسرية والرمزية التامة، على حد وصف بعض المؤرخين والباحثين. احنا مسلمين كعامة. الكاكية مذهب من مذاهب الدين الإسلام، فهذا التوضيح اللي يريده يقدر يسأل، واكو كتب اكو مراجع عندنا شجرة يقدر يشوفه ويستفسر من عنده. احنا ديانة واحدة، احنا مسلمين كمثل غير العشائر. احنا عشائر، ومثل ما قلت لك احنا مذهب من مذاهب الدين الإسلامي، يعني ماكو اي فرق. فاكو اعتقادات، اكو
استفسارات خاطئة. هو نريد نوضحها ليش؟ نريد نوضح هاي يعني هسه ما اقدر. العباده شنو هي؟ ماكو، ما احنا جدنا سيد ابراهيم موجود هذا بالنهضه، هذا جدنا. سيد احمد موجود بكركوك، ابن سيد ابراهيم موجود. يعني هذا كدلائل. احنا الساده مثل ما قلت لك، ويا سيد نعيم ويا البرزنجه، احنا ولد عم. يعني الشجره هو يقول، مو انا اقول. يعني هذا شيء موثق ومختومه من كل السادات الموجودين. الكاكائيون لم يهنأوا بعيش كريم طيلة العقود الماضية بسبب السياسات التي مورست ضدهم من قبل الأنظمة الحاكمة في البلاد، حيث أجرى حزب البعث الحاكم آنذاك تغييرات ديمغرافية لصالح سكان من القومية العربية على حساب الكرد وبضمنهم الكاكائيون. واستملك نظام صدام حسين على معظم أراضيهم الواقعة في مناطق تتبع غالبيتها محافظات كركوك وديالى والسليمانية، وإلى يومنا هذا لم تحسم عائدية تلك الأراضي المسؤولة عنها هيئة دعاوي الملكية في العاصمة بغداد، لو استثنينا بعض الأراضي التي جرى حسم عائديتها لأصحابها الأصليين. هاي البيوت قسم من عدهن وقت المقبور صدام ترحلوا، وقسم من وراء داعش طلعوا عافوا، لأنه أنا حدود مع داعش نانا كنا، فقسم عافوا طلعوا ضرب هاونات طلقات كذا شغلات فعافوا طلعوا. كلهم كاكية المنطقة، ما بي غير بس الكاكية، بس الموجودنا منطقة كاكية، يعني غير الكاكية ما موجود. يعني هالقرى كلها اللي تشوفها، علي سراي زنقر عرب كوي أبو محمد كلها كاكية. باكو أبو محمد شوية كان بيه خليط من العرب، بس هذني لا، البقية لا كلها كاكية. كاكية تهجروا إلى قسم منهم مثلا وقتها متهجر إلى الرمادي ترحلوا، قسم منهم هسه بكركوك ورا 2003 تحرير العراق رجعوا من رمادي إلى كركوك، رجعوا إلى القرية ما استفادوا كل شيء. أول مرة كان الدولة اللا إسلامية خلينا نقول موجود، قتل ونهب من عندهم ويسرقون ومثلا يخطفون، طلعوا عافوا إلى التجوا إلى كركوك. قسم منهم قدام عينك يعني مضروبة، يعني واقع عليه هاون، واقع عليه شغلات من هالقضايا صاير، لأنه أنا حدود كان داعش أنا حوالي كيلومترين عنه. عدد كبير من العائلات الكاكائية التي تقطن في القرى الواقعة على الطريق الممتد من ناحية تازة إلى قضاء داقوق وصولا لقضاء تصخرمة جنوب كركوك، نزحت مؤخرا من مناطق سكناها قاصدة مركز مدينة كركوك وناحية داقوق ومناطق أخرى بسبب سيطرة تنظيم داعش على مناطقهم وأراضيهم، فضلا عن استهدافهم بشكل يومي في عمليات خطف واغتيال وسط صمت الحكومة العراقية التي ربما لا تعرف أساسا حجم الضرر الذي لحق بالكاكائيين، فأصبحوا اليوم مهمشين يعانون الإهمال. ليس هذا فحسب، بل حتى المنظمات الدولية المعنية بحقوق الإنسان والجمعيات الإغاثية وكذلك وسائل الإعلام لم تصل إليهم ولم تنقل معاناة أولئك المدنيون من الكرد الكاكائيين، وذلك بحسب الأدلة التي وثقناها بالصوت والصورة. في إحدى القرى المحاذية لقضاء داقوق الذي يبعد بنحو 40 كيلومترا عن مركز مدينة كركوك، داعش قصف المنطقة يضرب بالدوشكات، وهاي داعش تقريبا كان كيلومتر بعيد منا. فهاي هسه هاي القرية بصفك، هاي البيت بصفك هسه مضروب هاون هذا، يعني كان قصف عليه، بيوت كلهم شردوا يعني طلعوا من المنطقة وما بقوا لحد الآن ما رجعوا. ماكو لا تعويضك ولا فد شيء اكو، يرجع بيش يرجع، يعني شو هاي الخرايب تشوفها شو يصلح منه، ما عنده إمكانية. هاي المسألة المشكلة ما عندهم إمكانية أهل القرية، مثل الشال مثل الكركوك هسه يشتغل عمال، اللي هو يشتغل فد ما عنده إمكانية يرجع يبني بيته، لا تعويض لا فد شيء، لا أحد سأل، حتى قيعان طلعت من إيده هسه ما بقوا بيدهم قيعان، يرجع شو يسوي؟ هسه هاي ورانا خلف هاي المدرسة، هاي القاع هسه لحد الآن بيد عرب، يعني عوائل عرب، هذاك عبر الشارع بيد عرب، يعني مو بيد أكراد، ماكو بيدهم كل شيء، يرجع شو يسوي هنا؟ عن الحكم هاي منظمات ما داخله بينا نهائيا، ما داخله بهالمواضيع مال الأراضي، تجي مثلا
مثلا صلح بين الطرفين او يعطونا قسم من القيعان ما تداخلت نهائيا ولا اعلام حد الان. هذا جنابكم اول مره تجون توصلون للمنطقه ولا اي جهه اعلاميه ما جاي ولا احد مستفسر من عندنا هالاسئله ولا واحد حاكي بالموضوع. اول مره انتم تجون تسوون لقاء يعني بخصوص الكاكيه واراضينا وشغلاتنا تستفسرون. منظمات لا دوليه لا ابدا يعني ما حد الان ما وصلنا ولا دخل. لا احنا ماكو يعني واحد يقولون يدافعون علينا، لا يعني ما عندنا هذول. اذا واحد يروح يشتكي والله هم اشتكى ما لا يعني مش مثلا تروح يعني تروح هم طبعا هم يدافعون عليهم بالقوه يعني ما عندهم واحد هسه هذول ما عندهم راتب، ترى كلهم عندهم راتب. احنا اي واحد بيشمرقه واي واحد مثلا اسايش صاير اسايش واي واحد عنده تقاعديه قبل عنده موظف عنده تقاعديه وعنده فلاحه. في عام 1973 من القرن الماضي أصدر مجلس قيادة الثورة في حزب البعث المنحل قرارا يقضي بترحيل الكاكائيين وجلب عشرات العائلات العربية من مدن تكريت وديالا وغيرها وإسكانهم في هذه المناطق. ولو تحدثنا بلغة الأرقام فإن نحو 183 ألف دونم من أراضي الكاكائيين تم الاستيلاء عليها ومنحها لأشخاص من القومية العربية. ولكن الأحداث التي شهدها العراق بعد عام 2003 التي أسقط فيها نظام حزب البعث الحاكم على يد قوات دولية تقودها أمريكا أفرزت دستورا جديدا للبلاد كان من بين فقراته الأهم هي إعادة الأراضي التي استولى عليها النظام السابق واسترجاعها إلى أصحابها الأصليين. وحسمت هيئة دعاوى الملكية المعنية بهذا الشأن نحو 15 ألف دونما من تلك الأراضي حتى الآن. الأملاك هذه سنة 1973 بدأ القرار مجلس قيادة الثورة على هالمنطقة فقط، يعني فقط مناطق الكردية شملت هاي القرار مجلس قيادة الثورة. 183 ألف دونم استملكت الدولة أخذتها. جابوا من تكريت ومن ديالة خلينا نقول عرب حزام أمني المنطقة على أساس طلعوا جماعتنا جابوا ذولاك خلوهم من أنا. يعني 183 ألف دونم استملكت الدولة أخذتها من عندنا. فظلت قليل باقين هنا، يعني كانوا باقين مثلا كل قرية 50 بيت 60. يعني احنا قريتنا شفت بارحة يمكن جنابك بزنقر ورا زنقرة الرابعة 73 طلعونا. هذه بان شاقي اللي هسه بيها 11 ولو تحرت انتهت. هم ب 73 جابوا جماعة خلوا بيها. طبيعته هذه وقسم بين هيئة نزاعات ملكية حد الآن ما مخلصت لنا. يعني عندنا دعاوي مال استملاك وليس استيلاء وليس إصلاح زراعي، فقط مستملك يعني قوت. لا يزال حد الآن بهيئة نزاعات ملكية. قسم خلصناهن حوالي 14 15 ألف دونم خلصنا هيئة نزاعات ملكية، أخذنا قرار رجعناهن. وقسم ظل هيك حد الآن ما خلصنا على هالهوسة مال بغداد كل شيء ما استفادنا، لأنه احنا مو على إقليم، احنا مركزي هنا محسوب دعاوينا كلها على بغداد. وهيئة نزاعات ملكية صراحة ما سووا لنا كل شيء حد الآن، بس يمكن 14 15 ألف دونم أول بداية رجعنا، لأن كان تشريع قرار أحمد شلبي هم مستفادين بيت الشلبي، فاحنا ذاك الفترة لحقنا وهذه، والبقية لا يزال كلها هيك باقية مهجورة. ومن الناحية الأمنية فإن الإحصاءات التي حصلنا عليها قرابة 300 شخص من الكاكائية الساكنين ما بين قضائي داقوق وطوس خرماتو تم تصفيتهم من قبل تنظيم داعش، توزعت على فترات متفرقة من عامي 2014-2015 ما بين عمليات خطف واغتيال طالت مدنيون شبان وأطفال ونساء. قبل ما يسموهم كانوا قبل جنود الإسلام ما الدولة الخرافية الإسلامية من القضايا خطف، يعني يطلع واحد يروح لداقوق بالطريق يخطفونه. حوالي 300 واحد من عندنا خطفوا، 300 بس استشهدوا من عندنا. اي 300 250 300 بس استشهدوا يعني قتلوهم. وخطفوا مجموعة من ضمنهم اني مرة هجموا عليه في كركوك هم ايضا خطفوا جهالي، بس تلاحقت يعني صار عملية اسرع
قتلت 2 من عندهم، لزمت واحد من الارهابيين. فالعصر رجعوا جهالي. يعني لين كاكي؟ لان فقط كاكي. فبكركوك يعني استشهد من عندنا يعني في ما يقارب 50-60 واحد، أكثرها من هنا. السبب كان احنا كأكراد موجودين هنا، وهنا نفس الشيء، نفس العملية، يعني نفس السبب، ماكو غير سبب. يعني تقول إذا سبب ديني أو سبب ديني، لا، ماكو شيء. استهداف الإنسانية بحد ذاتها يعني. إيه، كباقي المواطن العراقي المستهدف اللي يتفجر يعرف هذا مسيحي مسلم لو عربي كردي بالانفجار؟ لا طبعا. نفس الشيء. وعلى أثر كل هذا العنف شكل الكاكئيون قوة عسكرية رسمية صارت تابعة لوزارة الدفاع العراقية، لكن حكومة بغداد أوقفت دعمها اللوجستي لأفراد هذه القوة منذ عام 2009 بغض النظر عن الأسباب التي أدت إلى ذلك. فصار هذا الفوج العسكري الكاكي لا يتلقى الدعم المادي والتسليحي إلا من وزارة البيشمركة في حكومة إقليم كردستان من أجل مساندتهم في تحرير الأراضي التي سيطر عليها داعش منذ اجتياحه الموصل في 10 من حزيران عام 2014. هذا الفوج هو خاص للكاكية وموجود حاليا في أي مكان يتطلب الأمر احنا نروح نقاتل احنا، لأن داعش ما يفرق بين أي واحد في أي مكان يتطلب القيادة مالتها تطلب من عندنا نروح نقاتل داعش. بس هذا الفوج كخصوصية خاصة بالكاكية. كمثال احنا هسه مقر الفوج هنا موجودة، المنطقة كلها القرى كلها كاكية، القرى الموجودة هنا بالمنطقة هاي كلها كاكية. وعندنا سرية ثانية موجودة منطقة خازر، هم قرى كاكية، قرى تلبان، قزكان، وردة، كل كاكية احتلت مناطقهم الدواعش، انسحبوا إلى منطقة يم كلك، وتشكل السرية مالتنا نقلت هناك موجودة هناك حاليا. كان داعش قريب على قرى الكاكية، كان قريب جدا حيل، كان يضربهم حتى بالقناص، من يضرب القرية يوصل قناص، يوصل كلاشيكوف يوصل. بس بشهر 11 شهر 9 11/9 من صار الهجوم من هذه المنطقة حررنا القرى الباقية. كان اكو قريتين من مال كاكية محتلتها داعش، تحررت وتقدمت القوات البيشمركة، تقدمت عدة كيلومترات إلى الأمام. حاليا هسه الخطر غير ابد ما موجود على القرى الكاكية. وزارة الدفاع لحد الآن ما دازت لنا حتى التاير مال السيارة، ما داز لنا، مو بس تاير مال السيارة ما داز لنا. رواتب من 2009 لحد الان وزاره الدفاع، احنا لنا حصه بوزاره الدفاع ماكو لحد الان، ما داز لنا اي حصه، ما داز لنا اي شيء، لا راتب لا سيارات لا اسلحه لا عتاد، كلها من وزاره البيشمركة. وزاره البيشمركة قاعده تمولنا وتعطينا رواتب وتعطينا اسلحه. وحتى الاطلاقات مال داعش يعني يعبر القريه، صار خطوره هنا بالقريه. فالعشيره الكاكيه قاموا يجمعون الزلم كلهم يجون، بيهم من كركوك، بيهم من اربيل، من السليمانيه، قام يجون هنا. وبالليل نفسه يعني الحراسات مال البيشمركة والجيش شلون. العشائر يلبسون مدني اعتيادي، بس تحت الأوامر العسكرية، تحت أوامر مثلا آمر فوج أو آمر سرية. أنا من أروح أتقدم بالنسبة لي آمر سرية يجي وياي 10-15 واحد من العشائر مدنيين، بس تحت أمرة الآمر اللي يؤمر اللي هناك بالساحة المعركة. كل شيء ما عندنا هسه على السنه مو معلومه، سنه طلقه اذا ناريه يجي يجوز هم يحرق.